وقصيده. يا ابو ذيه. اي المخرج يسال ابو ذيه لو ابو ذيه نفس الشيء. هو ابو الاذية. اي ابو الاذى. ابو الاذية. ليش تصير كذاب؟ تقلهم جانب الباب، تقلهم يحكي يم وما عبره وانت منيتك تحاكيني مرة. ما تقل لي شكو شبيك، اعرفك حتى حاكيك. تقل للناس قايل لك احبك، هو انت منو غير انا اعرفك. اوقف رايح لوين، هو انت منو منين حتى احسب لك حساب. ليش تصير كذاب؟ اللي يدوس احترمه بس لا يدوس قران. وكرهتك شي طلعت بتشي تنداس، بنفسك مقتنع بس مقتنع بيش. وليش تقول انا انشال وانباس؟ فعل ما بيك اقلب كل شي ما بيك. حضرتك تنشمر ما بيك مقياس. انا مو كل شي يلمع روحه تهواه، انا مبدا النظرة مثبت الساعة، سحب لمعة العين تضحك وياي، وكل شي اختنق من لمعة الماس. ثقل لا تبيع، ثقل لا تبيع، خشمك نزله بالقاع. ثقل لا تبيع، خشمك نزله بالقاع. ترى العاقول ما يكبر على الياس. غرورك، ضحكتك، شكلك، معانيك على روحك اذن مو على الناس. جيتك روحتك صايرا قديمات. جيتك روحتك صايرا قديمات. حالك حال تبقى بلا ترباس. يا درهم فقر. جيتك روحتك صايرا قديمات. حالك حال تبقى، حالك حال تبقى بلا ترباس. يا درهم فقر ما حطك بجيب، وبد مصير طره وكتبه عن الناس. اقلبك على الوجه تطلع له وسواس، اقلبك على الظهر تطلع له خناس. احطك بالنار وتقل عطشان، اشمرك على الجدم توقع العراس. لا ترجع بعد تزمطني بالناي. الله يا درم فقر ما حطك بجيب، وبد مصير طره وكتبه عن الناس. اقلبك على الوجه تطلع له وسواس، اقلبك على الظهر تطلع له خناس. احطك بالنهر وتقل عطشان، اشمرك على الجدم توقع لي على الراس. لا ترجع بعد تزمطني بالناي. ما اعزف بعد، مو سوق الانفاس. انا بناي تراب الطم لحسين منو النص يا حسين اخوي عباس. اللي يدوس احترمه بس لا يدوس قران. وكرهتك شي طلعت بكشة تنداس، بنفسك مقتنع بس مقتنع بيش. وليش تقول انا انشال وانباس؟ فعل ما بيك اقلب كل شيء ما بيك. حضرتك تنشمر ما بيك مقياس. على روحك اذني مو على الناس. مو على الناس. حلو، سلامتك. جميل هذا النص.